السلام عليكم ورحمة الله. أنا الآن في مدينة وادي سوات شمال غرب باكستان. اليوم 22/4/2019 يوم الأحد. والله من أجمل المناطق في القارة الآسيوية. بإمكانكم الدخول في تويتر، اليوتيوب، جوجل، والبحث عن اسم سوات، مدينة سوات شمال غرب باكستان. أنصح الإخوة الأشقاء الخليجيين والعرب أن يزوروا باكستان ولو لمرة واحدة، أن يزوروا سوات والمناطق المجاورة لها، كالام، ملمجبة، دير، چترال، إسلام آباد، مري، كاغان، ناران. والله في أمن وفي كل شيء، وبالعكس الباكستانيين يحبون العرب ما شاء الله. هذا الجسر بناه دولة الإمارات العربية المتحدة، جزاها الله خيرا، جزا الله دولة الإمارات خير الجزاء. هذا هو النهر، الماء العذب ما شاء الله. هذا الجسر بناه دولة الإمارات العربية المتحدة. أنا قاعد أسوق السيارة وأصور، يا الله يا ساتر. شوفوا علم إماراتي، علم إمارات باكستان ما شاء الله.